أهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامجنا. في الحلقة اللي فاتت اتكلمنا عن فيروس كوفيد 19 وازاي رغم ان حجمه 1/100 من حجم الخلية بيقدر يسيطر عليها ويجبرها على تنفيذ أوامره. في حلقة النهاردة هنعرف ازاي جهاز المناعة بيحاربه وايه سبب الأعراض طويلة الأمد اللي بيحس بيها المصابين حتى بعد التعافي. كلنا داخل جسمنا موجود جهاز عالي الكفاءة منظم جدا بيدافع عننا ضد أي هجوم خارجي، عنده حصون وحراس وعنده جنود وترسانة من الأسلحة الكيميائية، وعنده كمان عيون في كل مكان. وظيفته الأساسية هي التخلص من أي غريب ومحاربة أي عدوى. مع احتلال الفيروس للخلية بيظهر أول سلاح دفاعي للخلية وهو بروتين الانترفيرون اللي بتطلقه الخلية المصابة عشان تنادي على جنود جهاز المناعة فيقضوا على الفيروس، وكمان عشان تحذر الخلايا السليمة اللي جنبها فيدخلوا في وضع الدفاع. مش بس الخلية المصابة اللي بتصدر صافرة الإنذار، في كمان عساكر تابعة لجهاز المناعة عندهم مستقبلات بتستشعر أي جزيء غريب، زي مثلا جزء من الحمض النووي للفيروس أو خلية قضى عليها الفيروس. بالإضافة للبالعات، البالعات دي عاملة كده زي المكنسة، أول ما بتكتشف جزيء غريب بتمد أطرافها وتحصره وتبلعه وبيتفتت جواها الأجزاء صغيرة جدا. كل دول أول ما بيحسوا بحاجة غريبة بيطلقوا سرينة من الكيماويات عشان تبدأ حالة الطوارئ ويستدعوا الجنود لأرض المعركة، وتبدأ المناعة الفطرية في تفجير الخلايا المصابة بكل ما فيها وتدمرها. وزي أي حرب لازم وجود خسائر، فمع تسرب البلازما والخلايا اللي موتها الفيروس واللي موتتها المناعة في مجرى الهواء بينشأ التهاب موضعي على شكل حمى أو كحة أو إرهاق. وبما إن قاعدة الفيروس الأساسية كانت الحويصلات الهوائية، هنلاقي إن الخراب اللي حصل على ماكينة التنفس هيمنعها من أداء وظيفتها، ويبدأ المريض يعاني من صعوبات في التنفس زي ما قلنا في الحلقة اللي فاتت. وده بيدفع جنوده لإطلاق كميات كبيرة جدا من السيتوكينز في الدم اللي بتدمر الخلايا، وده بيسبب التهاب مفرط وواسع الانتشار، وتدور عاصفة السيتوكينز في الدم فتضرب مراكز المخ وتخليه يرفع من درجة حرارة الجسم علشان يحرق كل شيء. ومع فشل الحويصلات الهوائية في العمل وتعطل ماكينة التنفس بتنخفض مستويات الأكسجين في الدم لمستويات خطيرة، وبينخفض ضغط الدم وبتتسارع ضربات القلب، وفجأة من غير مقدمات يبدأ المريض يشعر بالاختناق ويعاني إنه مش قادر يتنفس لأنه أصيب بمتلازمة ضيق التنفس الحاد. وللأسف دي علامة غير سارة بالمرة لأنها دليل على وقوفه وجه لوجه قدام الموت. في أثناء بقى ما الحرب مشتعلة بين خطوط الدفاع الأولى لجهاز المناعة والفيروس، بيظهر جندي تاني أكتر ذكاء وهو جهاز المناعة المكتسبة اللي بيتضمن نوعين رئيسيين من خلايا الدم البيضاء المعروفين باسم الخلايا الليمفاوية، خلايا بي وخلايا تي. المحارب ده مش بيقتل الخلية وخلاص، لا، ده بيحط استراتيجيات وبيجهز أسلحة مخصوصة لكل ميكروب على حدة. لما بتخرج الأمور عن سيطرة خطوط الدفاع الأولى بتبدأ الخلايا دي في تنظيم صفوف المقاتلين وتقسيم العمل عليهم، وبينظم الهجوم على الفيروس أثناء العدوى، وبيوقف جنود السيتوكينز بعد انتهاء العدوى عشان ما تفضلش تدمر كل شيء حواليها. بالإضافة لكل ده فهو كمان بينظم عمل الفريق بي اللي مسؤول عن تطهير الجسم من الفيروس، وسلاحه الأمثل هو الأجسام المضادة اللي بتستهدف الفيروس نفسه مش بتقتل الخلية، وهي إما إنها بتلتصق بأشواكه الخارجية عشان تمنع التحامه بخلية جديدة، أو إنها بتحصره زي الشبكة وبتعيق حركته، وده بيسهل الأمر على البالعات علشان تتخلص منه. وعشان كده بيتم استخدام بلازما شخص متعافي اللي بتكون غنية بالأجسام المضادة اللي اتعرفت على الفيروس أصلا، وبيحقنوها لشخص مصاب علشان يسرع من أداء جهاز المناعة في التعرف على الفيروس. والسؤال دلوقتي، مادام الخلية أول ما بيدخلها الفيروس بتطلق بروتين الانترفيرون علشان تبدأ الحرب، ليه بيتأخر ظهور الأعراض لمدة ممكن توصل ل 14 يوم؟ البروفيسور بول لينر من جامعة كامبريدج جاوب على السؤال ده وقال إن فيروس كورونا عنده قدرة مذهلة على إيقاف التحذير ده، وبيعمل ده بشكل جيد جدا لدرجة إنك ما بتعرفش إنك مريض أصلا، مع إن عندك مصنع للفيروس موجود في أنفك أو في جهازك التنفسي، وده بيديله وقت كافي لتنظيم صفوفه وانتشاره في صمت.
ولما يبدأ جهاز المناعة يعرف بوجوده بيكون انتشر خلاص، ويلاقي جهاز المناعة نفسه قدام جيش كبير من الفيروسات والخلايا المصابة، وده اللي بيخرج الأمور بسرعة عن السيطرة. لو جهاز المناعة قوي بيقوم بالعملية دي ببراعة، وفعلا بينظف الجسم من كل المستعمرين وبيحجم حجم الخسائر الناتجة عن الالتهابات الموضوعية في أجهزة الجسم. وقوات تي بتوجه السيتوكينز عشان تتخلص بسرعة من الخلايا المصابة، والقوات بي بتحاصر الفيروسات الهاربة خارج الخلايا، والبالعات من خلفهم بتنظف الرئة وكل الأجهزة المتضررة من الفيروسات والخلايا المنتحرة. لكن لو جهاز المناعة ضعيف بيفشل وبتعم الفوضى وبيتعدى حجم الدمار حدود الإصلاح. وهنا بيظهر الاختلافات العمرية والجينية والمرضية بين البشر في التفريق ما بين الأعراض الخفيفة والقدرة على التعافي والأعراض الشديدة وخروج الأمر عن السيطرة. كبار السن بيكون عندهم جهاز المناعة بطيء، وكمان الخلايا تي وظيفتها ان هي تنظم الهجوم عندهم بتكون ضعيفة، وده بيؤدي الى ان الامور بتخرج عن السيطرة. لكن هل فعلا جهاز المناعة بيقدر يتخلص من كل الفيروسات اللي موجودة في الجسم، ولا الفيروس ممكن انه يختبئ جوه الجسم؟ الموضوع ده هو اللي بيفسر بعض الأعراض طويلة الأمد لفيروس كورونا، واللي استعرضها دكتور ويليام، وهو طبيب وعالم في الأمراض المعدية بجامعة فرجينيا، واللي أجرى بحث عن الأعراض المزمنة لمرض كوفيد 19، وقال إن العدوى ممكن تستمر لأشهر أو حتى سنوات، بيتم من خلالها إنتاج الفيروس باستمرار، ولكن بكميات منخفضة في الأماكن اللي ما بيقدرش يوصلها جهاز المناعة، واسمها مناطق المناعة المتميزة. إيه هي مواقع المناعة المتميزة دي؟ في أماكن قليلة في الجسم أقل وصولا لجهاز المناعة، جهاز المناعة ما بيقدرش يوصلها، وبالتالي بيكون القضاء على الالتهابات الفيروسية في الأماكن دي صعب جدا على جهاز المناعة. المناطق دي زي الجهاز العصبي المركزي والمخ والعين والمشيمة، والسبب في ان جهاز المناعة ما بيقدرش يوصل للمناطق دي هو ان التلف اللي بتسببه عاصفة السيتوكينز وحرب جهاز المناعة للعدوى ممكن انه يدمر اماكن مهمة جدا في المواقع دي، ولان كل خلية في المناطق دي زي المخ او العين كل خلية ليها وظيفة مهمة، جهاز المناعة ما بيقدرش يدخل المناطق دي، وما بيقدرش يطلق عاصفة السيتوكينز اللي بتقوم بتدمير الخلية المصابة. والمناطق المتميزة مناعيا دي مش بس جهاز المناعة مش بيقدر يدخل لها، لا كمان البروتينات اللي بتزود الالتهابات داخل الخلايا كمان ما بيقدرش ينتجها. والسبب في ده ان الالتهاب مش بس بيقتل المرض، ده كمان بيقتل الخلية وبيضعف عضو مهم زي العين او الدماغ، والنتيجة هي هدنة غير مستقرة بيكون فيها الالتهاب محدود ولكن العدوى مستمرة والفيروس موجود. وده كمان رجحته دكتور إيمي براول عالمة الأحياء المجهرية اللي بتدير معهد أبحاث بولي بايو، واللي قالت إن سبب الأمراض المزمنة هو وجود المرض في مناطق الامتيازات المناعية. وفعلا بالأبحاث تم اكتشاف وجود فيروس كوفيد 19 في أماكن المناعة المتميزة زي المشيمة والعين، ومن هنا بتحصل العدوى المزمنة المستمرة الغير مكتشفة من قبل جهاز المناعة. بعد كده يجي دور دكتور جورجيوس بولاكيوس، واللي بحث في مستويات الأجسام المضادة للفيروس بعد التعافي، ولقى ان الأجسام المضادة دي بتزيد، وده شجعه هو وغيره من العلماء في الدراسة اكتر والبحث، ولقوا ان المادة الوراثية للفيروس بتبقى موجودة في المناطق المتميزة مناعيا زي العين، فالأعراض بتفضل موجودة لان الجسم بيعجز عن التخلص تماما من الفيروس، وبتبقى المادة الوراثية للفيروس مستخبية وبتسبب التهابات موضعية. بعد كده ترجع الفيروسات تاني لمجرى الدم، وده بيصير رد فعل مناعي من جديد، وتبدأ الأعراض تظهر من جديد. في مايو سنة 2020 أسست ميليسيا هايتمان استشارية الجهاز التنفسي أول عيادة لأعراض ما بعد الكورونا أو الكورونا المزمنة. كانت فاكرة انها هتساعدهم على التعافي من اثار البقاء لعدة اسابيع على اجهزة التنفس الصناعي، ما كانش عندها ادنى فكرة عن الاعراض طويلة الامد بعد مرور عام واكتر على تعافي بعض المرضى عندها في العيادة، الا ان اعراض طويلة الامد ما زالت مستمرة عندهم. تلت المرضى في العيادة لسه ما زالوا بيشعروا بالالم والارهاق وعدم القدرة على التركيز،
مع ان اكتر من نصهم اصلا ما راحوش المستشفى عشان يتعالجوا وتم علاجهم في المنزل لان اعراضهم ما كانتش قوية. ولقت الدكاترة بتكلمها من جميع انحاء بريطانيا بيسألوا عن سبب ارتفاع اعداد المرضى اللي عندهم اعراض مزمنة، واللافت للانتباه ان معظمهم كانوا من الشباب، والتحاليل اثبتت خروج الفيروس من جسمهم. ومن هنا بدأ الدكاترة يكتشفوا وجود متلازمة ما بعد الإصابة بفيروس كورونا. لو بصينا للمرضى نقدر نقسمهم لنوعين: نوع كانت إصابته خفيفة وده تلقى العلاج في البيت، ونوع تاني كانت إصابته شديدة واضطر انه يروح المستشفى ويتحط على أجهزة التنفس الصناعي. المرضى اللي راحوا المستشفى اتعمل لهم تصوير بالرنين المغناطيسي، والدكاترة عرفوا حجم الإتلاف اللي تم، واستخدمت الأدوية في تخفيف أي التهابات متبقية في أعضاء الجسم. المجموعة دي أكتر من 60% منهم راحت منهم الأعراض بعد انتهاء الإصابة، وال40% اللي فاضلين استمرت الأعراض 6 شهور وانتهت. على النقيض بقى المرضى اللي ما راحوش المستشفى وكانت أعراضهم ضعيفة، علاجهم من أعراض ما بعد انتهاء الإصابة كانت أكثر صعوبة. معظمهم كانت تتراوح أعمارهم ما بين 35 و45 سنة، وكانوا بيعانوا من أعراض زي التشويش الذهني وصعوبة التركيز واسترجاع المعلومات وآلام العضلات والمفاصل واضطرابات في النوم والصداع النصفي وآلام في الصدر والطفح الجلدي وأنواع جديدة من الحساسية ما كانتش عندهم قبل كده. وبعد مرور سنة من الإصابة 50% منهم لسه بيعانوا من الأعراض. لو عايزين تعرفوا علاقة الكورونا بالفطر الأسود أو بداء السكري أو بكتير من الأمراض التانية اللي ظهرت مصاحبة لمرض الكورونا، تابعوني في الحلقة الجاية. تمنياتي للجميع بدوام الصحة والسعادة والعافية. كنت معاكم بنت علاء الدين.